صحة وهنا. على قلبك. لا طيبة كثير. حبيبي أنا والله العظيم طق قلبي بين أربع حيطان، يعني كل ما بجي لدق لك بدنا نطلع مشوار بتقلي ما فيني، وشغل ما عم تخليني اشتغل، لك حتى إذا بدي أطلع يا معك يا مع أهلي، طب شو بدي ساوي؟ لك يا حبيبتي أنا ما بدي إياك تشتغلي لأنه ما بيهون علي بتعبك، بدي إياك تضلي بالبيت ومرتاحة واللي بدك إياه بيجي لعندك. وبالنسبة لشغلي يعني أنا عم بشتغل شغلين، مشان شو؟ مو مشاني أنا وأنتي، مو مشان نأمن مستقبلنا ونأمن بيتنا. بكرة بس نتجوز إن شاء الله ونصير ببيت واحد، بترك واحد من هدول الاثنين، بصير بشتغلي بالنهار 7 8 ساعات وبقضي كل وقتي معك، منيح هيك؟ ماشي الحال، يعني أنا قبلانة نلتقي مرة بالأسبوع ما عندي مشكلة، بس أنت حتى التليفون مستكتره علي، كل ما بدق لك بتقول لي يلا عندي اجتماع بس بدي سكر، يعني والله العظيم مو طبيعي هيك، حس فيني شوي. لك صدقيني حاسس فيكي، بس والله شيء طبيعي، يعني واحد بشغله ومضغوط بالشغل، شيء طبيعي يقول لك يلا سكري أو برجع بحكي معك. نفس الشيء وقت اللي برجع على البيت بكون تعبان تعبان هلكان ميت، عم اشتغل 16 17 ساعة، يعني ما بصدق اوصل لنام وبلش يوم جديد كمان في نفس الشغل ونفس الجهد ونفس التعب. طيب قوم راضيني بمشوار. حتى بيوم عطلتي بدك يعني اطلع؟ والله العظيم طاقق قلبي ومالل مثل مو انت مالة من قعدة البيت.